Bonjour, salam alaikum. اليوم نشوفوا تمرين exercice في les atomes et les ions. D'accord? Les atomes et les ions. Donc التمرين ولا نص التمرين هو تشوفوا قدامكم في الشاشة. كيقول أن l'atome de cobalt possède un numéro atomique Z est égal 27. 1. Déterminer le nombre d'électrons d'atomes de cobalt. 2. Calculer en fonction de charge élémentaire la charge électrique des électrons, la charge électrique des noyaux et la charge électrique de l'atome. D'accord. Alors, première question. Déterminer le nombre d'électrons d'atomes de cobalt. Parce que vous déjà maintenant Z. Z est égal à 27. Alors, دائما Z le numéro atomique ولا هو العدد الذري le numéro atomique دائما ملي كيعطيه لك راه كيكون هو le nombre d'électrons le nombre d'électrons d'accord هو كيعبر على العدد ديال الشحنات الموجبه يعني لي شارج بوزيتيف اللي كاينه في النوايو يعني عدد الشحنات الموجبه اللي كاينه في النوايو وكذلك كيعبر على عدد ديال لي زيليكترون يعني في السؤال الواحد اوتوماتيكمون تقول له le nombre d'accord d'électrons كترمزو له E moins et 27 d'accord pour question numéro 2 calculer en fonction des charges élémentaires la charge électrique des électrons. Alors, c'est quoi la charge électrique d'électrons? Donc, on a il y a Q, d'accord? Qn, ou la QE, E, ça veut dire électron, est égal moins ZE. E, c'est la charge élémentaire. La charge élémentaire ولا الشحنة الابتدائية هذه وحدة كي او هي الشحنة ديال الالكترونات الشحنة ديال الالكترونات ديروا في بالكم ان دائما عندها لا شارج نيجاتيف عندها شحنة سالبة دائما والنواة عندها شحنة موجبة اذا فاسيل انني نخرج هذه كي او كنعوض زد ديجا كنعرفها هي 27 الوغ ديغال موان 27 او E هي الوحدة ولا الشحنة الابتدائية. دونك بالنسبة لهذه 2 بور 2 الشحنة ديال النواة كتكون دائما موجبة يعني توجور بوزيتيف دونك سي بليس زد او عقلوا على هاد العلاقات مزيان هادوم مهمين بزاف. الوغ اللي كنعقل عليهم فقط بالنسبة للاتوم كندير ديريكتومون لابليكاسيون نيميريك بليس 27 او هي الشحنة الابتدائية و لا شارج إليمونتير. دونك بور 3 لا شارج إلكتريك دو لاتوم. شنو هو لا شارج إلكتريك دو لاتوم؟ حنا كنعرفو أن لاتوم إلي توجور إلكتريكمون نوتر يعني محايدة كهربائيا داكوغ. إذا لاتوم كي ديال لاتوم غتكون كتساوي صفر او يعني الشحنة ديالها سالبة و ممكن أننا نحسبوها لحقاش الشحنة ديال لاتوم كتساوي الشحنة ديال الإلكترونات اللي كاين فيها بوسطة زائد الشحنة ديال النواة ديالها. إذا إلا درنا كي ديال لاتوم تكون كتساوي هي كي دو نوايو بليس كي ديليكترون شحنة النواة زائد شحنة الإلكترون تساوي هي بليس 27 ديجا خرجناها موان 27 او ديال الإلكترون إيكال زيرو. إذا الشحنة ديال لاتوم كتساوي صفر. اون جينيرال واخا ما نحسبهاش يكفي انك تقول له اون سي كو
l'atome il est électriquement neutre. Alors QA de l'atome est égal à 0. نعلم أن الذرة هي دائما محايدة كهربائيا، إذا شحنتها منعدمة تساوي صفر. دوزو السؤال الثالث. L'atome de cobalt perd 12 électrons. فقدت إلكترونين. Il se transforme en ion. C'est normal. في التعريف ديال الإيون كنعرفوا أنه إلا فقدت ولا اكتسبت إلكترون أو أكثر فهو يتحول إلى إيون. دونك السؤال 3.1 déterminer le nombre d'électrons cet ion. شحال عدد الإلكترونات هذا الإيون. داكوغ شحال عدد الإلكترونات هذا الإيون. أول حاجة خلينا نعرف أنه من فقد. دونك l'atome de cobalt, d'accord, CO. نرمزو لها بحال هكا باش نفهمو مزيان. عنده واحد النويو الوغ وندخلها فيها 27 الكترون 27 الكترون مزيان بحال هكا. داكوغ بالنسبه للايون دو كوبالت وكذلك هي ذره تحولت الى ايون، يعني كاين نواه وكاينه شحال ديال عدد الالكترونات. اذا ملي كانت ذره كانت فيها 7 الكترون، ملي تحولت الايون فقدت perdre 2 électrons. D'accord, فقدت 2 électrons. alors نمشيو لنا من هنا 2 électrons. شحال يوليو فيها؟ يوليو فيها 25 électrons. d'accord. اذا la réponse ديال السؤال 3 déterminer le nombre d'électrons de cet ion. donc le nombre d'électrons de cet ion est 25 électrons. D'accord, 25 électrons. Calculer la charge électrique des noyaux de cet ion. وهذه مهمة لحقاش معلومة ديروها في راسكم ما تبقاوش تحصلوا في التمارين. لو نويو ملي كيتحول لاتوم الايون، لو نويو ما كيوقع عليه حتى شي تغيير، لو نويو كيبقى هو. داكوغ. الوغ لو شارج الكتريك ديال النويو كيبقى هو كذلك، لان QN est égal à plus ZE و Z ما تبدلتش هاد النويو. دونك لو نيميرو اتوميك هو 27 بقى 27 دونك est égal plus 27E. pour 3 هنا 3 donc 3 on déduire le symbole de cet ion. donc نستنتجو le symbole de cet ion. donc le symbole كنديرو CO. وخنا نكونوا عارفين في الدرس كنا عارفين مزيان ان الا فقدت كيكون عندها السين بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا فقدت كيكون عندها السين بوزيتيف. الا فقدت كيكون عندها السين بوزيتيف. كاين فيديو كيشرح مزيان علاش بوزيتيف، غتلقاوه في الصندوق ديال الوصف. دونك كنديرو بوزيتيف، كنديرو لو سين ديال بوزيتيف. داكوغ. اي شحال من الكترون فقدت؟ 2 وكنديرو 2 تري فاسيل. داكوغ. الا كانت اكتسبت غنديرو الموان وغنديرو حداها عدد الالكترونات اللي اكتسبت. فقدت كنديرو البليس وكنديرو عدد الالكترونات اللي فقدتهم. داكوغ. دونك الرمز ديال الايون هو CO2 plus. Calculer la charge de cet ion en fonction de E, la charge élémentaire, puis en fonction de Coulomb. D'accord, جوج وحدات غتكالكيليها بجوج وحدات. D'accord. alors باش نكالكيليو
لا شارج ديال ليون كامل. دونك لا شارج دو ليون بيان سور كما درنا لا شارج ديال لاطوم، حيت ليون تا هو راه فيه نواة وفيه الكترونات، دونك كيساوي كي ان ديال النواة بلس كي ان ديال الالكترونات. الوغ كي ان عندي معروفه حسبتها، كي او خليني نقلب عليها. شنو هي كي او؟ داكوغ، كي او قلنا كنحسبوها هي موان زد عدد الالكترونات، داكوغ، ديال الايون، عدد الالكترونات ديال الايون في او est égal moins 25. ديروا اتونسيون مزيان، هنا كاين اللي كيمشي ياخذ الالكترونات ديال لاطوم وكيحسب بها لا شارج ديال الكترون ديال الايون. لا، غنحسب لا شارج ديال الالكترون ديال الايون، غناخذ الالكترونات ديال الايون. سافو دير راه مادام انه تحول الايون راه فقد ولا اكتسب واحد الالكترون. دونك انتبه مزيان، دونك العدد ديال الالكترونات غيتزاد ولا غينقص، ما يبقاش هو اللي كان في لاطوم. دونك هنا كنديرو موان 25 E. Alors, maintenant on va calculer simplement. Donc Qn il y a 27 plus 27E moins 25E. 27E est égal, 27 moins 25 c'est plus 2E. Et لاحظتوا بليس دو او هي اللي كاينه هنا في الرمز ديال الايون. اذا الا قال لك كالكولي سافو دير راه خصك دير هاد الطريقه اللي درت لكم دابا، ولكن الا قال لك شنو هي الشحنه ديال الايون ممكن انك تاخذها مباشره من هنا. شحنه الايون مباشره من هنا، كين ايون. دونك هي هادي، كنديرو البليس ونديرو حتى دو، كنقلبوها دو نديرو الشحنه الابتدائيه او لا شارج élémentaire. سي بيان. نحسبوها بالكولومب. بالكولومب فقط كنديرو العمليه ديال التحويل من او الى الكولومب. سافو دير عندنا 1 est égal à 1,6 1e عفوا est égal à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 colombe. D'accord, colombe. alors 2 شحال تولي donc QE غتولي سي تري فاسيل. دونك كنضربو 1.6 بجوج هي 3.2 10 أس ناقص 19 كولومب. شكرا et merci à votre attention.